اهلا وسهلا بكم في لايف جديد من اليوم السابع، واحنا النهارده في سجون برج العرب، وتحديدا في مكان ورش اصلاح الاجهزه الكهربائيه. عدد من المساجين يعني بيعملوا طول الوقت على اصلاح الاجهزه الكهربائيه، خاصه اجهزه التلفزيونات، وبيتم تدريبهم مع ذلك وبيحصلوا على هامش ربح نتيجه عملهم في هذا المجال. سخير، اسمك ايه؟ محمد. انت بتصلح تلفزيونات؟ ايوه. شاطر يعني اتعلم اسلامي فني وصوت فني. اتعلم منهم. ليكم قد ايه هنا؟ هنا كده بقالي 3 اشهر. وبيت كويس والدنيا تمام الحمد لله. تجي التلفزيون اللي عندي تصلحه يعني؟ على دماغي. ربنا يخليك. تصلح تلفزيونات بس ولا حاجات تانية؟ تلفزيونات. تشتغل يوميا هنا؟ يوميا. بعد ما تخرج ناوي تفتح لك مشروع زي ده؟ ان شاء الله.